السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فيديو الاولاني في الكور تاع لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون اي لي سيستيم. لا بروميير بارتي غادي نشوفوها هي لي زيكواسيون. الا بديتو البال تما راه درت رابيل علاش، لان هاد لي زيكواسيون كاملين راه شفتوهم العام اللي فات. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم نبدا في لا دوزيام بارتي اللي هي لي زينيكواسيون، وغنبداو بواحد الطابلو تما كيتسمى طابلو سين تاع دو بينوم ا اكس بلس بي. ونرجع معكم دابا لهاد ليكزارسيس هذا. دونك في هاد ليكزارسيس شنو عطاونا تما 10 ايكواسيون، قالوا لنا ريزودغ دون ار هادوك لي زيكواسيون تما. دونك نبدا بلا بروميير ايكواسيون. دونك اول حاجه غنبدا بها شنو اللي مطلوب في السؤال هو ريزودغ دون ار لي زيكواسيون. دونك غندير هنا ريزولفون دون ار، كنقلبوا على لي سوليوشن ولا على لي زيكس اللي كيفيريفيو ديك ليكواسيون كي سون ابارتيان لار. اشنا هي ليكواسيون؟ ليكواسيون هي 6x moins 12 égale à 0. مزيان. دونك غندير هنا اون 6x moins 12 égale à 0. غنحاول نبحث على x. دونك 6x غتكون هاد موان 12 غتمشي للشات تولي 12. دونك سي اي سولمون سي x غتعطينا هي 12 sur 6. من اخر سي سولمون سي x 2 sur 6 هي 2. دونك اش غنكتب هنا؟ غنكتب هنا بار سويت لونسومبل هادوك لي سوليسيون اللي لقيت. في هاد الحاله لقيت سوليسيون واحد اللي هو 2، غادي نحطو في واحد لونسومبل وغنسميها لونسومبل سوليسيون. دونك لونسومبل دو سوليسيون دو سيت ايكواسيون. ملي كنقول سيت ايكواسيون كنقصد هادي اي غندير هي اس. راه هاد اس راه اونسومبل ياك، دونك ضروري خصني ندير هاد اللمات هادو. هاد لونسومبل شحال فيها من حل؟ فيها حل واحد اللي هو 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. ولا رديتو معايا البال بعد هادي راها بينوم، راها بولينوم دو دوغري 1. داكشي علاش هادي غنسميوها ايكواسيون دو دوغري 1. ملي كناخدو بولينوم وكنزيدوها ايكال شي عدد كتولي ايكواسيون. هادي بولينوم دو دوغري 1 ملي غنزيدها كتساوي شي عدد غتولي ايكواسيون دو دوغري 1. ليكواسيون في هاد الحاله هي هادي. دونك اون دونك سي سولمون سي غنحاول هنا نشر. دونك 3 فوا 2 غتعطينا 6x، 3 فوا 5 هي 15 ايكالا 7x موان 5. مزيان. دونك غتعطينا هنا 6x هادي غندير لها جا تولي موان 7x كتساوي موان 1، وهاد 15 غندير لها جا تولي موان 15. هنا 6x موان 7x هي موان x. هنا الموان مع الموان تعطينا موان 6. غتمشي هاد الموان مع هاد الموان، دونك غتعطينا x ايكالا 6. دونك بنفس الطريقه غنكتب هنا. دونك غير نقدر نكتب هاد الجمله كامله، ولاش غندير انا وقت ما ندير اس بلا ما نبقى نكتب هادشي. وقت ما تشوفوا اس راه اش كنقصد بها لونسومبل سوليسيون. دونك غندير لونسومبل سوليسيون، ولكن هنا عافاكم هنايا نسيت واحد سميتو. غندير هنا لونسومبل سوليسيون دو سيت ايكواسيون دون ار اي. عاد نكتب هادي. دونك هاد دون ار غادي نكتبها هنايا، غنكتب لونسومبل سوليسيون وغنجي شويه هنا لتحت وغندير دون ار. شحال كتساوي واحد لونسومبل اللي فيها اليمون واحد اللي هو 16. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشي معكم للحاله الثالثه. هنايا غنحاول ندير معكم كاع دوك المعادلات اللي يقدروا يطيحوا لكم. المعادله الثالثه
دونك قلنا هذه هي ليكواسيون. دونك هذه غتكون كتساوي زيرو فوقاش هذه غتكون صحيحه سي سولمون سي. اش غندير هنايا؟ غنحاول نشرح. دوك عطيني 5 اكس هي 5 فوا 2 هي 10 موان 2 اكس كتساوي 3 اكس بلس 10 سي سولمون سي. هنا 5 اكس موان 2 اكس هي 3 اكس بلس 10 كتساوي هنا شنو بقى لي عندها 3 اكس بلس 10. غتمشي 3 اكس مع 3 اكس وغتمشي 10 مع 10 غتبقى لنا 0 ايكال 0. مزيان. دابا هادشي اللي لقيت هنا 0 كتساوي 0 واش هادي ديما صحيحه؟ هادي ديما صحيحه. دونك شنو هما لي زيكس اللي كيفيريفيو هادي مشيت هنا بسي سولمون سي ياك. دونك بويسكو هادي صحيحه هادي حتى هي غتكون صحيحه، ولا بويسكو هادي صحيحه دونك هادي صحيحه ديما. دونك اشنو هما لي زيكس اللي كيفيريفيو هادي؟ هو لي زيكس كيف ما بغا يكون اكس. دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون؟ غندير هنا دونك لونسومبل دو سوليسيون دونك ار هي ار كامله اللي هي الا بغيت نكتب على شكل انترفال اللي هي من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. انا بقيت غادي تلقيت هادشي صحيح. هادي 0 كتساوي 0 هادي راها بروبوزيسيون صحيحه. بمعنى اخر راه اي اكس عوضتيه هنايا، اي اكس مشيتي حتى هنا عوضتي اكس وحسبتيه وعوضتينا ديما غتلقى شي حاجه متساويه. دونك جميع الاعداد الحقيقيه تو لي نومبر غيال كيفيريفيو هاد ليغاليتي. دونك اشنو هما اشنو قالوا لنا بعدا؟ ريزودغ ليكواسيون ياك ريزودغ ليكواسيون. زعما كنقلبوا على لي زيكس اللي كيفيريفيو هاد ليغاليتي هادي. اشنو هما لي زيكس اللي كيفيريفيوها؟ تو لي غيال. بمعنى اخر شنو لونسومبل دو سوليسيون هي ار كامله. مزيان. نمشي معكم ليكواسيون 4. قلنا 3 اكس موان 1 تيكال شنو 3 لو تو فاكتور تاع اكس بلس 2 سي اي سولمون سي. عطاتنا هنا 3 اكس موان 1 تيكال هنا 3 فوا اكس هي 3 اكس، هنا 3 فوا 2 هي بلس 6. غتمشي لنا 3 اكس مع 3 تبقى لنا موان 1 ايكال 6. هنا لقينا 0 ايكال 0 ديما صحيحه. هذه لقينا موان 1 ايكال 6. هنا بحال لا سيبوزيت بان il existe des éléments réels اللي كيفيريفيو هذا. اشنو لقيت بان راه ما كاين حتى شي. لقيت بان موان 1 ايكال 6. واش هذه ممكنه؟ لا. دونك اشنو؟ دونك راه ما كاين حتى شي اليمون غيال اللي كيفيريفي هذه. ما كاين حتى شي اليمون. دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون دون ار؟ ما كاين حتى شي اليمون حتى شي اليمون هي لونسومبل في. نتمنى شي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم لا 5 ايكواسيون. دوك هنا عندي البرودوي ايكال 0. عندي البرودوي ايكال 0. دوك اش كتعني هادشي؟ كتعني بان داكشي الاولاني ايكال 0 و كاينه حاله اخرى هي تكون 3 بلس اكس هي اللي ايكال 0. ولا راه يقدر يكونوا بجوج. هذيك او موان واحد في هادو ايكال 0 المعنى تاعها هي او. هذيك هي المعنى تاع او. دوك اش عطاتني انا 2 اكس ايكال 1 و اكس ايكال موان 3. دونك هنا غتعطينا اكس ايكال 1 دومي و اكس ايكال موان 3. دونك شنو هما لي زيكس اللي كيفيريفيو هاد ليغاليتي؟ كاينه 1 دومي وكاينه موان 3. دونك هذيك هي غنجمع هاد جوج تاع لي زيليمون في واحد لونسومبل. هذيك هي لونسومبل دو سوليسيون. دونك لونسومبل دو سوليسيون قلت لكم ديما غنبقى نوطيها اس دون ار. علاش؟ لانهم قالوا لي في لا كيسيون ريزودر دون ار. لقيت واحد لونسومبل شحال فيها من اليمون؟ فيها جوج اللي هي 1 دومي وشنو هو الاليمون الاخر؟ هو موان 3. نمشي معكم لا 6 ايكواسيون. هنا شنو غادي ندير؟ الا رديتو معايا البال هادي غنحاول نكتبها على شكل ا كاري موان بي كاري. شي حاجه ندير ليها او كاري وتعطينا 9 اكس كاري هي 3 اكس. هنا 3 او كاري راه هي 9 و اكس او كاري هي اكس او كاري. شي حاجه ندير ليها او كاري ونلقى 5 هي الراسين كاري دو 5. وما تنساوش ديك ايكال 0. مزيان. هذه كتكتب على شكل ا كاري موان بي كاري. ا هي 3 اكس و بي هي الراسين كاري دو 5. دونك لا فاكتوريزاسيون تاع هذه هي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي. ا كاري موان بي كاري ما تنساوش راه كتساوي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي.
دابا عندي ا هي الراسين، عندي ا هي 3 اكس وعندي بي هي الراسين كاري دو 5. مزيان نكمل على هادشي سولمون. دوك هنا غنرجع لي بحال ديك الخمسه، عندي البرودوي ايكال زيرو، دونك 3 اكس موان الراسين دو 5 ايكال زيرو، و 3 اكس بلس الراسين دو 5 ايكال زيرو. دوك غنلقى بان نسرب شي شويه، غنلقى بان اكس ايكال الراسين دو 5 سور 3 و اكس ايكال موان الراسين دو 5 سور 3. دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون دون ار بيان سور شنو كتساوي؟ عندي جوج تاع لي زيليمون، جوج تاع لي سوليسيون هنايا، كاين الراسين دو 5 على 3 وكاينه موان الراسين دو 5 على 3. نتمنى شي يكون مفهوم وواضح. هادي غنحاول ندير معكم بواحد الميثود اخرى، داك ها هي الميثود الاولانيه، الميثود الاولانيه غنحاول ندير معكم بالميثود الثانيه. دونك قمنا غنمشينا سي سولمون سي، غنحاول نقلب على اكس كاري. دوك عطينا هنا في اكس كاري ايكالا 5، دوك غنلقى بان اكس كاري ايكالا شحال؟ 5 على 9. ملي كيقولوا لنا ريزودغ ليكواسيون من اخر خصنا نقلب على اكس، خصنا نشيرشي اكس ياك. انا عندي هنا اكس كاري، عندي اكس كاري وبغيت اكس، دوك اش غندير باش نطير دوك او كاري؟ غندخل الراسين كاري ياك. مزيان، شحال هي الراسين كاري تاع اكس وكاري؟ عافاكم هادي راه ما كتساويش اكس. اشنو كتساوي؟ عقلوا عليها عافاكم، عقلوا عليها. هادي الراسين انا هادي كتساوي اكس، علاش؟ لان هادي اصلا ما عنديش الحق ندوي عليها تا يكون اكس بوزيتيف. مزيان، ولكن ردوا معايا البال عافاكم، هادي شحال كتساوي؟ هاد اكس هذا راه يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. عقلوا على هادي، ملي يكون او كاري لداخل، ملي يكون عندي او كاري وندخل الراسين، هادي عافاكم كتساوي لا فالور ابسولو تاع اكس. دوك شحال كتساوي هادي؟ لا فالور ابسولو دي اكس كتساوي الراسين تاع، نفرق هنا، عندي هنا الكوسيون عندها الحق نفرق، هي الراسين دو 5. اشنو هي الراسين تاع 9؟ هي 3. هنايا غادي نطبق واحد لا بروبريتي درناها في لي فالور، في لا فالور ابسولو. الراسين لا فالور ابسولو دي اكس ايكال ار، هنا تيلكو ار يكون بوزيتيف، بحال دابا ار عندنا راه هي الراسين دو 5 على 3. الراسين دو اكس ايكال ار شنو هي المعنى تاع هادي؟ هي اكس ايكال ار و اكس ايكال موان ار. اكس ايكال ار ولا اكس ايكال موان ار. هاد لا بروبريتي غادي نمشي نطبقها هنا. دوك غنلقى هنا هادي شنو المعنى تاع هادي؟ هي اكس ايكال ار. شنو هي ار عندي في هاد الحاله؟ راه هي الراسين دو 5 على 3 و اكس ايكال موان ار، معنى اخر ايكال موان الراسين دو 5 على 3. وغنكتب عاوتاني بنفس الطريقه. دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ار، لقيت جوج تاع لي سوليسيون راه هما هادو نيت، هي الراسين دو 5 على 3 و السوليسيون الاخر هو موان الراسين كاري دو 5 سور 3. نتمنى هادشي يكون مفهوم. الا ديتو البال بجوج تاع لي ميثود ديفيرون لقينا نفس لونسومبل دو سوليسيون. مزيان، نمشي معكم دابا ليكواسيون 7. Donc on a 6x au carré plus 2x égale à 0. إذا رديتو معايا البال هادي راه ماشي إيكواسيون دو دوغري 1، هادي راها بولينوم دو دوغري 2. دوك ملي غندير بحال هكا غتولي إيكواسيون دو دوغري 2. مزيان، دوك إلا لاحظتو معايا البال عندي هنا إكس وعندي هنا إكس، غنمشي نفاكتوريزي بإكس. دوك ملي غنفاكتوريزي غتبقى لنا 6x بلس 2 égale à 0. دوك هنا عندي البرودوي ايكال زيرو، عندي البرودوي تاع جوج حوايج، الحاجه الاولانيه ها هي الحاجه الثانيه، عندي البرودوي ايكال زيرو. دونك اكس ايكال زيرو، الحاجه الاولانيه ايكال زيرو اولا الحاجه الثانيه ايكال زيرو. دونك اكس ايكال زيرو، و غنلقى هنا بان اكس شحال كتساوي؟ غتكون كتساوي هي موان 2 على 6. دونك اكس ايكال زيرو، و غنلقى بان اكس هنا عندي 2، هاد 6 هاد 6 راه هي 2 فوا 3، غتمشي هاد 2 مع هاد 2 غتبقى لنا موان 1 سور 3. دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون؟ هي 0. لونسومبل ها هي اونسومبل
فيها جوج تاع ليليمون الاولاني هو 0 وليليمون الثاني هو موان 1 سور 3. مزيان نمشي معكم ليكواسيون 8. هادي راها بولينوم دو دوغري 2 ترينوم. ملي غندير بحال هكا غادي تولي ايكواسيون دو دوغري 2. كيفاش غنديرو دابا هادشي؟ الا لاحظتوا معايا هادي راها ايدونتيتي روماركابل شي حاجه ندير ليها او كاري ولقانا في اكس او كاري هي 3 اكس. في ليدونتيتي روماركابل عندي هنا بلس، ها هي بلس، دونك خصني ديك 2 تاع 2 ا بي ولا شي حاجه بحال هكا. ا بلس بي لي او كاري شنو كتساوي هادي؟ هي ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. دونك خصني هاد 2 هادي دابا راه باينه شنو هي ا. راه هي 3 اكس، دونك خصني ديك 2. دونك غنمشي لديك 6 وغادي نفاكتوريزي ب 2. دونك شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا 3 اكس مزيان بلس هاديك الان نقدر نكتبها هي 1 او كاري. مزيان دونك شنو هي هادي؟ راه هي 3 اكس لو 2 او كاري بلس 2 فوا 3 اكس. هنا نقدر ندير فوا 1 بلس 1 او كاري. عافاكم ديرو هنا ايكالا 0 هنا ايكالا 0. دونك هادي راه كتكتب على الشكل عندي ا هي 3 اكس وعندي بي هي 1. دونك هادي راه هي 3 اكس بلس 1 لو 2 او كاري. وما تنساوش هادشي ايكالا 0. واحد لا بروبريتي درناها شناهي؟ درناها شحال هادي شناهي؟ هي اكس او كاري ايكالا 0. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ايكالا 0. ملي تكون عندك شي حاجه او كاري كتساوي 0 اش كيعني هادشي؟ بان ديك الحاجه راه كتساوي 0. دوك شنو هي هاد الحاجه اللي درت ليها او كاري هنايا؟ هي 3 اكس بلس 1. دونك 3 اكس بلس 1 ايكالا 0. دونك هنايا غنلقى بان اكس ايكالا موان 1 سور 3. دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون؟ دونك لونسومبل دو سوليسيون دو ار شنو هي موان 1 سور 3. هاد ليكواسيون دو دوغري 2 عندها سوليسيون واحد. نمشي معكم ليكواسيون 9. Donc résolvons dans R l'équation il y a 2x moins 6 à x plus 4 égale à 0. Donc أول حاجة خصكم تلاحظوها هي هاد الكوسيون هذا. دابا كنقلبوا على لي زيكس اللي كيفيريفيو هاد الكوسيون كيساوي 0. ولكن واحد الحاجة خصكم تعرفوها، الكوسيون فوقاش بعدا الكوسيون في ار فوقاش كيكون مديفيني ملي كيكون الدينوميناتور هذا هو الدينوميناتور خص يكون ديفيرون دو 0. بمعنى اخر خص يكون اكس ديفيرون دو موان 4. دونك قبل ما نبدا غندير سوا اكس هاد الاكس هذاك خص يكون ابارتي لار اي ديفيرون دو موان 4 بمعنى اخر صوف موان 4. بمعنى اخر راه الا كان اكس كيساوي موان 4 هاد الكتابه هادي راه ما عندهاش معنى. بمعنى اخر اش كنقول هنا؟ هاد الكتابه هادي هاد ليغاليتي غادي يكون عندها معنى فوقاش ملي يكون اكس كيخالف موان 4. دونك اون مزيان. دابا فوقاش هادي كتساوي 0؟ انا عندي ا على بي كتساوي 0. اشنو هي معناتها هادي كتساوي 0؟ ملي يكون عندك الكوسيون كيساوي 0 اش كاين شي كيعني بان النوميناتور ايكالا 0 اي الدينوميناتور خص يكون ديفيرون دو 0. احنا الدينوميناتور راه دابا ديفيرون دو 0 علاش؟ لان خدينا اكس ابارتي لار بريفي موان 4 ولا سوف موان 4. دونك شنو بقى لنا غير النوميناتور خص يكون كيساوي 0. دونك اش كيعني هادي؟ كتعني بان داكشي اللي كاين في المقام او في البسط ودي اللي هو 2 اكس موان 6 ايكالا 0. معنى اخر عطاتنا بان 2 اكس ايكالا 6 معنى اخر اكس ايكالا 6 سور 2 اللي هي 3. دونك شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ غير فيريفيو عافاكم ديما ملي تلقاو هاد اكس هذا فيريفيو واش ابارتي لهاد لونسومبل هذا. من اخر فيريفيو واش داك اكس كيخالف موان 4. دابا 3 راه ديفيرون دو موان 4. دونك لونسومبل سوليسيون دون ار شنو هي 3. نمشي معكم ل10.
مزيان. عطاونا تما 3x بلس 1 لو تو او كاري ايكالا 4. حنا علاش غادي غنقلبو خصنا نلقاو اكس. ملي كيقول لك ريزودغ دون ار ولا كيقول لك ريزولفون ليكواسيون، شنو خصك دير نتايا؟ خصك تقلب على الاكس. دونك هنا باش نلقى الاكس شنو خصني ندير؟ عندي هنا جوج تاع لي ميثود، يا غنمشي نرجع هاد موان 4 لهنا وغتولي عندي ايدونتيتي روماركابل، ولا غنمشي ندخل الراسين كاري. دونك غندخل هنا الراسين كاري تعطينا 3x بلس 1 لو تو او كاري، كندخل هنا الراسين كاري وهنا الراسين كاري. مزيان. هادي شحال كتساوي عافاكم؟ كتساوي لا فالور ابسولو. عندك الراسين تاع شي حاجه او كاري شحال كتساوي؟ هي لا فالور ابسولو تاع ديك الحاجه. شنو هي الراسين كاري تاع 4؟ هي 2. هنا غنمشي نطبق لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولو. عندك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه كتساوي ار. اش كيعني هادشي؟ بان ديك الحاجه اللي كاينه وسط لا فالور ابسولو كتساوي هاد العدد، او لا داكشي اللي وسط لا فالور ابسولو كيساوي ناقص هاد العدد. دونك هنا غنلقى بان 3x كتساوي، هنا غنرجع هاد الان هاد الجي غتولي 2 موان 1 اللي هي 1، و 3x كتساوي هاد الان غتمشي لهاد الجهه تولي موان 2 موان 1 اللي هي موان 3. دونك هنا غنلقى بان x كتساوي 1 سور 3، او لا x كتساوي غتمشي لنا 3 مع 3 غتبقى لنا x ايكالا موان 1. دونك شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ هي واحد لونسومبل اللي كتكون من هاد جوج تاع لي زيليمون. دونك ولا بارسيت ولا شي حاجه بحال هكا، لونسومبل سوليسيون دون ار شحال كتساوي؟ هي واحد لونسومبل اللي فيها شحال من ليمون؟ فيها جوج تاع لي زيليمون، كاينه موان 1 وكاينه 1 سور 3. قلت لكم كاينه واحد الميثود اخرى هي ترجع عاد كتلهاد جي وغتولي عندك ايدونتيتي روماركابل كيما درنا في لا كيسيون 6. كما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو، في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لي زينيكواسيون، وغادي نوليو نخدموا لي زينيكواسيون بواحد الطابلو كيتسمى الطابلو تين، هو هذا اللي قدامكم هنايا. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.